السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الأولى إعدادي، سواء مسار عادي أو مسار دولي، مرحبا بكم في سلسلة من الشروحات لمادة اللغة الفرنسية. كنا شرحنا الفيديو الأول لا سيكونس دو ديال لو كانفا دان كونت. دابا غادي نشوفو لا سيكونس تخوا ريديجي لو ديبي دان كونت. لو كانفا دان كونت اللي شفنا في الفيديو السابق، شفنا فيه لو ديبي، لاكسيون، فان دان كونت. دابا غادي نطبقو غير لو ديبي، غنشوفو لو ديبي، ريديجي لو ديبي دان كونت. غنشوفو غير البداية ديال القصة. أولا لو ديبي دان كونت. لو ديبي دان كونت كومبوز لي زيليمون سويفون، كيتكون لينا من العوارض التالية، من لي بيرسوناج برينسيبال دو سو كونت. ديما في البداية كنهضر على الشخصية الرئيسية، البيرسوناج برينسيبال دو سو كونت، كنتكلم عليها، كنعطي ليها واحد لا ديسكريبسيون، واحد الوصف، كندير لي زانديكاتور دو طون اوتيليزي، مؤشر ديال الزمن. لو ديبي دان كونت قلنا كتكون عندنا من لا فورميل انتروديكتور اللي كيكون فيها يتين فوا ولا كان يا مكان باغ اكزومبل، كيكون فيها ليفينمون اتوندي. هاد ليفينمون اتوندي كاين فيه مثلا جوغ، متى، لي زانديكاتور دو طون، لي زانديكاتور مؤشرات ديال الزمن اللي كنستعملو. لي فيرب اي لو طون اوتيليزي، كنستعمل افعال وازمنه ديال هاد الافعال هادو. مثلا غالبا في لو ديبي دان كونت كنستعملو لامبارفي و لو باسي سامبل. غادي نشوفو فين كنستعملو لامبارفي وفين كنستعملو الباسي سامبل. كندير لي زانفورماسيون سور البيرسوناج، معلومات على الشخصيات اللي هي كنديرو فيها الوصف. كنوصفو واحد لا ديسكريبسيون، مثلا الشخصية شنو عندو، كيفاش داير الشكل ديالو. باغ اكزومبل هنا لا كوز دو سون ديبار، السبب ديال هاد الانطلاقة هادي، واللي هو ليفينمون اتوندي. لا كوز دو سون ديبار، الانطلاقة ديال الشخصية ولا الانطلاقة ديال القصة، كيكون واحد ليفينمون اتوندي اللي هو هذا. غنشوفو واحد ليكزومبل. Un exemple est une fois un vieux meunier qui était peu à peu tombé dans la misère. Un jour, il alla chercher du bois dans la forêt. Un vieil homme s'approcha de lui. عطانا واحد ليكزومبل بحال هكا، وقال لي جبد لي هاد لي زيليمون سويفون. هاد لي زيليمون هادو اللي عندنا هنايا نستخرجوهم من النص. لو بيرسوناج برينسيبال دو سو كونت، نشرحو بعد هاد الديبي دان كونت. Il est une fois un vieux meunier qui était peu à peu tombé dans la misère. كان عندنا فواحد المرة واحد فيو مسن، موني واحد طاحن، داك كيأمول المطحنة، ديك الماكينة كطحن لينا مثلا الدقيق ولا الشعير. كي ايتي بو ا بو طومبي دو لا ميزير، كان عندنا واحد العجوز، واحد طاحن كان غيطيح في الميزيريا، غادي يولي عندو، غيولي بوفغ، غيولي فقير. ان جور il alla chercher du bois dans la forêt. كيك واحد النهار مشى كيقلب على الحطب في الغابة، لا فوري الغابة. ان فيي homme s'approche de lui، وواحد الرجل عجوز آخر قرب منه، هو قرب منه. قالك جبد لي لي بيرسوناج برينسيبال دو سو كونت. هاد البداية ديال لو كونت علاش كتكلم لي واحد المونيي، واحد المول المطحنة، إذا هو البيرسوناج برينسيبال. Les indicateurs de temps utilisés. Les indicateurs de temps est une fois un jour. Est une fois un jour. Les verbes de temps utilisés. On a les verbes هنا était, être. Le verbe être. On a aller, alla, aller. On a approcher, s'approcher, s'approcha. On a trois les verbes. Était, اللي هو être في l'imparfait. Ou aller, ou approcher, maintenant في passé simple. Le passé simple. Les informations sur le personnage principal، عطينا لك معلومات عليها. les informations حنا قلنا vieux، بأنه عجوز مسن، ولا فقير، طاح في واحد الميزيريا، لو بوفغ، زعما ولا فقير بوفغ. لا كوز دو سون ديبار، علاش انطلق هو؟ حيت ولات عندو ميزيريا، لا ميزير، السبب ديال الانطلاقة ديالو هي لا ميزير، لا ميزير. دابا غنشوفو ثانيا امبلويي لا فورمي كي انترودوي ان كونت. كيفاش ندير واحد الفورميل، واحد العبارة اللي كتانترودوي ان كونت. ديما العبارة اللي كي انترودوي ان كونت، باردون
باردون رجع للمثال هذا. لي باراديم اللي كيانترودوي ان كونت هي هاد الاولى هادي. لي باراديم اللي كيانترودوي ان كونت غنشوفو عندنا امبلويي لا فورمول كيانترودوي ان كونت. قال لك هاد الفورمول هادي كيفاش مناش كتكون لي من هاد لي زيليمون سويفون. فورمول دو ديبي، فورمول دو ديبي هي ايت اون فوا ولا كان يا ما كان ولا هي اوتخو فوا. هذا غير جو ان اكزومبل. بيرسوناج الشخصية مثلا ان اوم ولا اون فام. كي نستعملو كي. فيرب à l'imparfait شي فيرب à l'imparfait افي être. هذا افي هو افوار ولا être ولا. les informations sur le personnage مثلا cet enfant est une fois un homme qui avait cet enfant. كان مرة واحد الراجل اللي عنده 6 أبناء. فورمول دو ديبي est une fois personnage un homme كندير كي verbe à l'imparfait ou les informations sur le personnage. هادو هما les éléments ديال الفورمول qui introduit un compte. هذه هي الفورمول qui introduit un compte. Attends l'exemple. Il y avait une fois une petite fille intelligente qui s'appelait كثرة ندى. كان واحد المرة واحد البنت une petite fille واحد البنت صغيرة intelligente ذكية qui s'appelait قطرة ندى اللي سميتها قطرة ندى. Les formules du début. Formule du début, il y avait une fois. Il y avait une fois. Personnage. Personnage, une petite fille. Personnage, une petite fille. Qui. Ou verbe à l'imparfait. Verbe à l'imparfait, appeler. S'appeler. Appeler. Ou les informations sur le personnage. Les informations اللي عطاني بأنها intelligente ذكية. وسميتها قطرة ندى. هادو لي زانفورماسيون ليها انتيليجونت و يسابيلي قطرة ندى. هذا غير اكزومبل بور فورميل كي انترودوي ان كونت. لي زيليمون اللي كتكون منها هما هادو 5 لي زيليمون خاصكم تحفظوهم. شوفوا ثالثا يوتيليزي ان انديكاتور دو طون سويفي دان باسي سامبل. استعملوا واحد المؤشر ديال الزمن كيتبعوا الباسي سامبل. اولا غنشوفوا انا واحد بحال شي تعريف فين كنستعمل l'imparfait وفين كنستعمل le passé simple في le compte. L'imparfait et le passé simple sont des temps de narration. Raconter une histoire, un conte. l'imparfait et le passé simple هما أزمنة ديال القصة كنستعملوهم في قصة ولا كنعاودو على شي قصة. L'imparfait utilisé dans la situation stable. l'imparfait كنستعملوه في la situation stable. La situation stable هي البداية. كيكون عندي كلشي ستابل. كتكون عندي الحالة هادئة. كنعاود على الشخصيات على البداية ديال القصة مازال ما عندي حتى شي حدث كيكون ما كيديرونجيني. ما كاين حتى شي حدث كيشكل لي شي تغير. كيكون عندي سيتياسيون ستابل إذا كنستعمل امبارفي. كيكون غالبا ابخي لا فورمول دو ديبي. هاد الفورمول دو ديبي باغ اكزومبل يتي اون فوا il y avait une fois كان يا ما كان ممكن تكون هنايا بلاصة هادي. كيكون من بعدها عفوا من بعد الامبارفي كنستعمل من بعد هاد الفورمول دو ديبي. كيكون عندي لا ديسكريبسيون يعني الوصف بحال ايتي كنسمي ايتر و افوار باش كندير الوصف. ايتر الحالة ديالي و افوار الملك شي حاجة كنملكها. كنستعمل ايتر باش كنوصف الحالة ديال الشخصية و افوار شنو كيملك هاك الشخصية. tandis que le passé simple est utilisé dans les événements inattendus. و الباسي سامبل كنستعمل من بعد ليفينمون اناتوندي وفي الحدث غير منتظر فاش كنستعملو pour marquer des actions courtes et rapides. علاش؟ لأن باسي سامبل كنستعملو في أحداث سريعة و courte et rapide. كتكون عندي أحداث سريعة وقصيرة. أحداث سريعة وقصيرة. كيكون غالبا après un jour كيكون après هاد l'indicateur de temps. un jour ولا un matin ولا par exemple. عندنا واحد ليكزومبل هنا est une fois. شوفوا ليكزومبل اللي كنا شفنا في formule qui introduit le compte. est une fois un vieux meunier qui était peu à peu tombé dans la misère. Un jour, il alla chercher du bois dans la forêt. Un vieil homme s'approchait de lui. كما كتشوفوا عندي هنايا في الأول من بعد est une fois عندي était مصرف في الامبارفي. في الامبارفي هنا عندنا الحالة ثابتة ستابل. هنا كنوصف غير الشخصية بأنه عجوز وصفت بأنه ولا فقير. من بعد هاد ليفينمون طوندي ديال لا ميزير
عندي ان جور انديكاتور دو طون غيتبعوه لي زاكسيون كورت اي رابيد. زاكسيون كورت اي رابيد شنو دار العجوز هذا؟ مشى للغابة، استعمل الباسي سامبل الا فيرب الي. un vieil homme s'approcha de lui verbe approcher. تشوفوا استعملنا الباسي سامبل هنايا كيكون غالبا ابخي ان جور، والامبارفي كيكون ابخي اون فوا. حتى هنا كنكون وصلنا للنهاية ديال هذا الفيديو هذا. كنتمنى ان الشرح ديالي ينال اعجابكم وتستافدوا منه اكثر باذن الله. ما تنساوش المشاركه ديال الفيديو هذا مع الاصدقاء ديالكم، والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلكم المزيد من الدروس باذن الله.